اليوم ندوة صحفية لحركة النهضة، رئيس حركة النهضة يقول منذ الآن أنه راه فما خطر نتاع تنزيف. منين الخطر نتاع التنزيف؟ احنا دايخين ولا احنا في مريخ وهما في الأرض؟ وين؟ واحنا عندنا أكثر من نصف الشعب التونسي، منين ليك؟ هناهو صبر الآراء هنا ما بين بعضنا يا أخي، فما أمور في الطلامس اللي عطاك نصف الشعب التونسي، تعطى نصف الشعب التونسي تو ما قررش، والبقية مقسومة بينك وبين الآخرين. ويقول رانا مستعدين باش نهبطوا للشارع كيما طيحنا الحكومة نتاع الغنوشي الأولى والثانية، رانا مستعدين باش نطيحوا الحكومة الثالثة والرابعة والعاشرة. كان ما نربحش راك نفس. احنا نقولوا له راك غلطت في حق تونس وفي حق نفسك عام 89 وقت اللي حاولت تدخل العنف وخلصت الثمن غالي، ونقول لك دفعنا عليك وقت حاولوا يستغلوا الاخطاء نتاعك باش يسلطوا عليكم احكام ظالمه وقاسيه ما نرضاوهاش للمواطن التونسي والتعذيب والموقف التعذيب، وقفنا ضد هذا رغم ان انتم غلطتوا في حقكم وفي حق تونس ونبهناكم لذلك. ونقول لكم راهو الجزائريين اللي كيفكم حبوا يغلطوا ويركبوا راسهم ويستعملوا العنف راهم دمروا الجزائر. تونس عندها حراسه، عندها حراسه، الشعب التونسي لن يسمح. الشعب التونسي لن يسمح بأن تهدر حريته، لن يسمح لأحد لا بن علي ولا غيره مستقبلا باش يحكموا بالحديد والنار، باش يحكموا بالقوة. اليوم أخواتي وإخواني فما تحول عظيم وقع في البلاد التونسية، هو أن ما عاد فما حتى قوة بإمكانها أن تفرض نفسها عليكم. ليش؟ لأنكم مع بعض كسرتوا جدار الخوف وانفضتوا عن نفسكم الغبار نتاع الاستبداد والاستعباد، وأعطيتوا للعالم مثال في الشجاعة. شجعتوا شعب مصر اللي أسقط واحد آخر من حصول الدكتاتورية والاستبداد والفساد، شجعتوا الشعب الليبي اللي أسقط واحد من أكبر عتاة الدكتاتورية في العالم، وشجعتوا الشعب السوري والشعب اليمني اللي توا 7 و8 شهور وهما كل يوم يقدموا في الضحايا وما التجاوش للعنف، لأنهم مقتنعين بأن الحرية عندها ثمن وأنه يلزم يدفعوه. ولكن في النهاية هؤلاء الدكتاتوريين اللي استعبدونا لعقود من الزمن مكانهم في مزبلة التاريخ.